الشريف journaliste marocain. وليد، انا كنت من الناس اللي انتقدتك، كنا بزاف المغاربة انتقدوك من مورا la CAN ديال كوت ديفوار، وقلنا يمكن وليد غيقدر يجيب لنا هاد la CAN. C'était un objectif ماشي غير ديال وليد بوحدو، mais tout un peuple مغربي كان كيتسنى هاد اللحظة اننا غنتوجو ب la CAN من بعد 50 سنه. ولكن اليوم وليد خرجونا كاملين ك groupe. اليوم شفنا واحد الاستهتار كبير في كيفاش ضرب ابراهيم دياز ضربه جزاء. اليوم شفنا اننا كملنا à 10 حيت ايغانا il était déjà blessé. شفنا des changements اللي ما مفهومينش. اليوم وليد، l'objectif c'était de gagner la CAN. فوقاش تقدم استقالتك؟ واش اليوم ولا حتى غدا في الصباح؟ شكرا. خمسة. Le suivant, c'est une question, ça. Question. Oui. السلام عليكم, journaliste marocain de quel journal là? Parce qu'il y a des journalistes marocains. Il a le droit. Il a le droit à la question. Il a le droit à la question ديالو. Il a le droit. Oui, quel journal là? السؤال يقول لي بالبروبري يجاوبك. السلام عليكم. السلام عليكم عادل.